Bonjour la famille, j'espère que vous allez bien. Je vais très bien, alhamdoulilah. نتمنى تكونوا كتشوفوني مزيان و سي بون. دونك فوالا اليوم جيتكم من المانيا، حنا في المانيا غادي نديروا واحد تكونوا شفتوها في لو تيتر. دونك ان كوميرس اللي يلاه غادي نبدا لاول مره. صراحه شويه مخلوع، غادي ناخذ لو ريسك، مي فو توجور بروند لو ريسك، لان انا ما خديتش لو ريسك ما عمرنا غنعرفوا واش داكشي غادي يخدم ولا ما يخدمش. اي لي جون اللي داروا اون غروس فورتون راه خداو لو ريسك. دونك فوالا جو كومونسي ا فير لو كوميرس ديال لي فواتور، لا فونت اي اشا ديال لي فواتور. لا بروميير فوا اللي غادي نديرها تصاورت مع النامي اللي كيدير هادشي بزاف، سميتو امين، صحني عطاني دي كونساي، قال لي هاك شنو خاصك تسول في الاول على الطوموبيل، شنو خاصك تقلب ايتترا. كنت شفت معاه اون انونس من باري، كاينه واحد لا غولف 6 كي رونطابل. باش نقول لكم واحد الحاجه، الفرق باش تشري اون فواتور اللي غتبقى عندك انت تسوقها ماشي هي اللي غتعاود فيها البيع. دونك سي با لا ميم شوز. دونك فوالا راه السيد داير معاه فواحد القنت، انا عاد وصلت هنايا راه كيشوف فيا تحوس راني تنفيلمي وداكشي. دونك جي با ايسي دو الفيلمي غير من التحت، مازال ما عرفت باش كيدوي معاه لونغلي. دونك ها هو راه تما هي لا فواتور. دونك شفتوه. دونك حنا غنشوفوا هاد اللون كي داير غادي يخرج. خليكم معايا. هاي اتس امير. Do you speak English? Französisch? Little bit. Ich bin ich spreche ein bisschen Deutsch. Bin Marokkanisch. Ach so, ja. Ja. أنا مغربي. مغربي؟ مزيان غتسايلها بزاف د الحوايج. صافي الله يحفظك انت هاني. دونك انا سالتك على الطوموبيل اللي نشوفها اليوم. دونك راني كندير دي فيديو، ما سا ديرونج با نفيلمي الطوموبيل وداكشي. هاني كوم لا فواتور. دونك غولف 6 موديل 2009 سي سا 2009. اي ضاربه تقريبا 170,000 كيلومتر. سي ان بو بوكو مي بون رخيصه على حسب البري اللي شفت، راه رخيصه. اون فا سي نيغوسي معاها. دونك نوريكم لا فواتور، نشوفوا شنو غنقلبوا فيها. دونك لا فواتور هي هادي منين بون كتبان نقيقيه فريمون بزاف، ما مجروحه ما حتى شي حاجه. دونك هي من الانتيريور. لو طابلو دو بور ماشي ديال الجولف 6 هذا، لا هذا كلتو ديال حيد ديال 6 ودرت ديال 7. دونك البوست ديال الجولف 6 تا طابلو دو بور ماشي ديالها ياك. هذا الكيدون ديالها، الكيدون ديال الجولف 6 واه. اوكي دونك بون جيسبر كون كتشوفوا معايا مزيان. لا فواتور فريمون نقيقيه. شوف الكوفر. واش البلايك محيدين شكون خوفا؟ لحقاش هادي بأب من ديال ما داك تكون سارقها ولا شي حاجه. سي راه فاش عمري شفت الطوموبيل انا ما بقيتش مقيدها، لحقاش شريت طوموبيل اخرى شي باش ما بقيتش مقيد هادي وديت البلايك ديالي للطوموبيل الاخر. على البلايك تحيدهم ما معلقينش بالطوموبيل، جوغ كتبدل الطوموبيل كتشد لاكا تعلقها في طوموبيل جديده. كل واحد وبلايك ديالو تيدير فيهم السميه ديالو كاع ولا كل واحد بلايك ديالو. في فرنسا ولا المغرب ما عندناش بحال هكا، يعني البلاكه كتبقى في الطوموبيل واخا كتباع ما كتحيدش. لا انايا في المال. وكي غندير دابا انا بغيت نديها خاص تمشي تقيدها حتى نتايا، كاين كلشي. نقيدها هنايا في المانيا. نقيدها في المانيا تقيدها حتى في فرنسا. لا يمكنليش نسافر بها وفيهاش البلايك. لا ما يمكنش، خاصك بلايك. يا اما نقد نعطيك بلايك ديالي ديها باش دير فرنسا وتردهم لي من بعد. اوكي واخا ماشي مشكل. تحلي نشوف الكفر. ماشي الكفر، الكابو. هذه ديالها جو بونس. هذا مفلتة. سي كوا هاد الايدن ديال الزيت. الزيت فوقاش الدار. وهذه اللعيبه هذه ديالاش؟ وهذه شطايكت نوع المارت. هذا شنو راه كندويها شويه المانيه. شنو هذا العجب هذا؟ 19. لا ديالاش هذه؟ شنو هذه شطايكت ديال الموتور. الموتور. بون الصراحه بعد شويه باش ما يسمعنيش اونتر نو. هادشي الموتور ما تنفهمش فيه بزاف، دونك كنعيط للدري صاحبي يشوف معايا هذا البلان هذا شطوكيتو ولا شي تخربيق. ما عرفتش داكشي، انت عارف طوموبيل نقلبوا الزيت العيبات ما بانليش تما فين نقلبها. دونك غنعيط للدري صاحبي غنشوف شنو كاين. لا فواتور اللي با سميتو ناقصين فيها دي زوبسيون، مي ماشي شي حاجه زعما غراف، زعما داكشي ماشي مهم بزاف. سا ديبون تو ديبون دو بري، لكن لو بري مزيان هذا دونك دابا غنعيط للدري صاحبي نسولو على داكشي وراه غنديرو تيست درايف. اوكي دونك هضرت مع الدري صاحبي امين، قال لي هذاك اللعيبات المهم صراحه ما فهمتش بزاف، مي قال لي داك مزيانين اللي معاوده في 2019.
زيت قال لي اختي خصني نعاودو انا رغم من العام واقيلا جو سي با الصراحه. المهم قال لي خصني نعاودو دابا، قال لي خصك دير تيست درايف باش تعرف شنو كيفاش الطوموبيل ما يتحس بها دوز داك الفيلينغ بينكم. ثانك يو. لا ما قلتها لك فهمتيني. اوكي بسم الله. سير شحال هادي ما وصلتش. نمشي معاك ياك؟ وي بيان سور تشد لي الكاميرا سي بوسيبل. démarrage. Parfait. Ah, les baffes. واش هي كتبرك؟ المازوت جاني خفيف لومبريا سي بور سا تنقول مالها مزيانه ايفان فقاي. ايوا انت نورمال غتجيك مزيان انت غتبيعها. كي جاتك انت؟ انا صافا طبعا. الحاجه اخرى كتيستيها في الطوموبيل ملي كتكون كتسوق هي لا ترانزيسيون في لا بوطا فيتاس. دونك شي خاصك تجرب من بروميير دوزيام تروازيام كيفاش كدوز، واش دوك السنان ديال البوطا فيزا كيتبلوكا ولا ترونكيل فهمتيني. الطوموبيل كيفاش كتعامل ملي كدوز الفيتاس، واش كتفراني، واش كتبقى تزعزع بك هكا. بالنسبه لهادي صافا كيما قلت لكم. المهم تنهضروا من بعد هادي زعما ترونكيل ملي كدوز الفيتاس دوزيام تروازيام الكاتريام مازال ما درت دوزتها الصراحه. الفران خصك تسير الفران حتى هو شي فراني مزيان فوالا. دابا انا غير ندوش مزيان. ملي كتسمع راه غير الصمت دونك مزيان. غنعاود نتيستي الفران شي هو هذا مزيان. هادشي ضروري من الفران باش تعرف الطوموبيل ديسك الفران مزيانين البلاكيطاج داكشي. اوكي مزيان. مزيان الفران. دونك بور موا هادو اللي كيتيستاو في درايفين تيست سميتو فولون اسيستي. دابا لي اسيستي مي شويه قاصح ماشي بحال الطوموبيل اللي كتسوقها في المغرب لاسيستي ديالها خفيف. هذا شي شويه قاصح ما عرفتش علاش سي با. بون ما كرهتش كون جربتها في الطريق مي ابارمون بروبليم ديال البلايك اون بو بلاسي صا ياك. اوكي واحد الحاجه دائما ملي تكونوا كتسوقوا عمركم تبينوا بان الحاجه عجبكم بزاف. حتى هو غادي يعطي قيمه لا فالور ديال سميتو ديال لو بيان اللي عنده، غادي يبقى يبغي يطلع ديما يقول با مال وي بحال هكا ناقصه كدا هادي فهمتيني باش ديما تحاول طيح لو بخي. دونك اونتخ نو لا فواتور مزيانه اللي فيها ناقص سي كو داك الكيدون ما فيهش لي كوموند دونك خاويه شويه، ما فيهاش لي زوبسيون بزاف مي طيحنا لو بخي مزيان صراحه تستاهل. هي فريمون نقيه، لا كاروسري نقيه لداخل لو صالون نقي، هذا هو لافونتاج فيها. وقال لي اون بليس غادي يعطيني معها الرويد ديال جي تي اي. دونك مزيانين تكونوا واسعين دوك الرويد وتيطلعوا على فالور ديال الطوموبيل. اوكي بون اون فا باسي على نيغوسياسيون نشوفوا كيفاش غادي نديروا هاد. دونك دابا غندوزو لي كونساي اللي غنعطيكم غتحتاجوهم في لا نيغوسياسيون اولا في الشطاره كما كنسميو حنا بالعربيه، في اي حاجه كنتي باغي تشريها، سواء كنتي باغي تشري طوموبيلات، سواء كنتي باغي تشري ديور، فيلا، ارض، باغي تشري موطور، اي حاجه هادشي غادي ينفعك. هادشي تعلمته من الوالد ديالي، تعلمته من الناس صحابي اللي كيخدموا في هادشي ديال البيع وشراء الطوموبيلات، تعلمته من الاكسبيريونس ديالي. دونك بروميير كونساي فو توجور رابيسي لو بيان ديال
اللي غادي يبيع لكم شي حاجه. خاصك ديما تلقى دي ديفو في داك لو تروك اللي غادي اون فيت لوبجيكتيف ماشي تلقى لي ديفو باش ما تسريش، مي تلقى دي بتي ديفو اللي غتلعب عليهم ماشي مشكل يكونوا في لا فواتور اولا في داك لو بيان اللي غتشري، مي غير باش طيح لو بري. هذا هو سميتو لوبجيكتيف ديالنا. دونك انا حاولت ندير لكم عرفتي سمحوا لي كاميرا ثقيله ودابا كنشدها وكتقل عليا. دونك حاول ندير لكم اكسبيريونس هكا ديريكت لايف باش تعرفوني اش كندوي. دونك لاحظتوني ملي كنت كندير درايفين تيست شنو كنت كنحاول نهضر افوا اوت، كنقول لكم حقا وي لو فولون ما فيهش لي كوموند، وهذه الصراحه انا ما انتبهتش ليها حتى قالها لي امين حيت صيفط له لي فوتو هو اللي انتبهت لها. كما قلت لكم انا شوي ديبيوتون في هذا لو كوميرس، ما كاين حتى شي عيب تكون ديبيوتون، بل بالعكس العيب هو ما تصغرش راسك وما تكونش كتسمع. ديما صغر راسك وسمع. تيقول لك واحد من ثلاثه ديالنا زوينه، تيقول لك كاينه تمسكن حتى تمكن، تيقول لك بغيتي تكون قنديل كون منديل. يعني في الاول خلي الناس يعطيوك لي كريتيك، خلي الناس يعطيوك بالهضره قاصحه مي هكاك باش كتعلم. دونك فوالا، دونك بقيت كنقلب على دي ديفو اللي غادي يخليوني باش نطيح لو بري وانا نستافد. لان الربح دائما في لاشا ماشي في لافون، الربح دائما كيكون في الشراء ماشي في البيع. هذه بقى عقل عليها. دونك بقيت عليه الفولون وي ما فيهش لي كوموند، كاين دي فواتور اللي بلو ميم بري لو ميم موديل اي فيهم لي كوموند. دونك وي فوالا سي ان ديفو. تنقول له حقا لاسيستي ما كاينش بزاف، كتلقى شويه صعوبه باش تدور الكيدون ايتترا. دونك فوالا صريحه من هنا صريحه من هذه فهمتيني. حقا قلت له ديك البلان ديال هذه الصراحه ما صورتهاش واقيلا، قلت له صورتها في لي ستوري دونك ما بانتش. قلت له حقا البلاي كيفاش هادشي واش سارق طوموبيل. دونك هادشي كامل تيلعب على لا بسيكولوجي ديال لو فوندور اوتوماتيكمون بلا ما يحس يلقى راسو تيهبط في لو بري. هادي نسيت لكم عليها. دونك كلشي تنلعبوا على اون فيت سي ان بو دو لا مانيبيولاسيون، كتمانيبيولي بنادم مي سي لو كوميرس هو هذا. دونك تتلعب على السايكولوجي ديال البيع. هذا لو بروميير كونسيل. لو دوزيام كونسيل اللي غيحتاجكم سي كو هو هذه صراحه كنعلمها لي واحد صاحبي فرانكو امريكان مغربي اون بليس مو هذا الجنسيه مخلط خونا. هو تبارك الله كيدخل في هادشي ديال المهم لي مارشي الكبار بالفلوس صحيح. كتجي يقول لي عندك 5 ثواني الاولى لا نيغوسياسيون هما اهم حاجه. قال لي اي ثمن كنطالب لك انت تطلب منه مقسوم على 2 ولا مقسوم على 3. قال لي باسكو لا نيغوسياسيون دائما كتاخذ الوقت. قلت له ولكن مثلا هذا خونا هذا كنطالب لي 5000، قلت له مثلا اجي نتبع ليكزومبل ديالو غادي نستقطب له انا واحد 2000 ولا 2500. قال لي ماشي مشكل. قال لي اون فيت كيف بقات في لا مانيير كيفاش تطلبها له. اون فيت شنو درت؟ دونك دخلت كندوي معاه قلت له لو بري ديال 5000. قلت له صراحه ما كرهتش نعطيك فيها غير 2500 او 3000. هذا هو الجهد اللي صراحه غادي يخليني نشريها عندك وانا فرحان وانا ناشط. واوتوماتيكمون ملي شافني قلت لك الهضره رجع من اللور. قال لي ما يمكنش كذا هذه مي سي با لا فان دو موند. كلشي كيما قلت لكم غنلعبوا غير على البسيكولوجي ديالو. راه ما غاعطيش هذاك لو بري، ما غيبيعش بداك لو بري، مي ملي تنقولها له هكاك كتكاسي له لا فالور ديال هذا، كطيحها له كتزيد طيح من القيمه. دونك هو كتستخدم عليه تيقول خونا راه دخلني بالنص الثمن اولا بحيد ليا تقريبا 40 ولا 60% ما يمكنش فهمتيني. دونك فوالا هذا لو دوزيام كونساي تيخدم. تروازيام كونساي اللي هو تري امبورطون اللي كنسميه انا لو بنش مارك. لو بنش مارك خصك تقلبوا عليه اللي قاري الماركتينغ غادي يفهموا. هو سي اون في كونكورونسيال كتبقى ديما متبع لو مارشي وعارف شنو فيه. دونك اون غرو ملي كتكون غادي تمشي تشري شي حاجه كتجي معاك التليفون مثلا حنا عندنا في فرنسا لو بونكوا، هنايا عندهم اي باي، انتم عندكم في افيتو. كتمشي تجيب دي زوفر كتقول له فوالا ها لا ميم فواتور ديالك تقريبا بلي ميم كاركتيرستيك لي ميم اوبسيون ايتترا ها هي بهذا لو بري هذا. دونك انت راك طالع على المارشي. دونك فوالا راه بامكاني نلقى ماقل. دونك ملي كتعطي هاد لي بروف هادو تيقول والله هما يشريها من عندي انا ولا يمشي يشريها من عند واحد اخر. فهمتوا اللعبه؟ دونك هادي سي تري امبورطون. انا كنت درتها كنت جبت معايا واحد 3 ولا 4 اوفر ووريتها له قلت لهم ها هو لو بري ديالك شحال طالب ها هو شحال كاين. هادشي عاوني بزاف باش نهبط لو بري داكشي اللي كنت باغي. لو 4 كونساي اللي تيعجبني بزاف هذه صراحه كنت تعلمتها من الوالد هو سي كو كتلعب هذه في لا ديرنيير ايتاب ملي كتبغي تنيغوسي معاه لو بري. فايت واحد لا طريقه زوينه باش كتنيغوسي معاه لو بري، ما كتحاولش تقصح معاه وما كتخليوش الفرصه حتى هو باش يطلع. دونك شنو كتقول له بدا لي بان بري، كتقول له واش سي دورني بري هذاك تيقول لك حقا راه يمكن لي نهبط، تقول لي انت لو بري كتقول له اوكي. دونك كتحاول تبدا بلو مينيموم. دونك هو كان مثلا طالب فيها 5000 قلت له اش غادي نديرو انا غنعطيك فيها 3000 يورو. قال لي نو ما يمكنش كذا. بقى يحاول يعطيني لي زافونتاج ديال الطوموبيل غنعطيك فيها الروايد فابور زايدين ديال الشتا ولا شي با كوا. تنقول له اوكي ما تعطيني مع هادشي كامل دونك نقدر نزيدك 200 يورو. دونك اللعبه هي كتخلي انت كتبقى تزيد هو تيبقى يهبط، كتبقاو غادي تلقاو في الوسط. هذا الوالد كنا كنمشيو للمدينه القديمه كنسريو الحوايج وتيبقى يقول له كتحاولوا تلقاو واحد يعني كتلقى الخاطر الناس بجوج، يعني كتقول له قرب لي نقرب لك وكتبقى غادي. يقول لي هو 4800 انا تنقول له 3200 هي غاديه، 3500 هو تيقول لي 4500 هي غاديه. كطيح في
في النص ديال الطريق تقول له قرب لي نقربك عاوني نعاونك ياك هذه زوينه كتحاول تهبط بها لو بري او ماكسيموم حتى كتوصل لواحد كتوصل للوسط اي تو طاريت سلكاتك هي هذيك ما سلكاتكش با فوالا كتمشي تشوف حاجه اخرى نوريكم واحد المنظر زوين كتشوفوا كوشي السولي شفتوا هنا تما فين كنا كنشوفوا لا فواتور باركينغ تما اي فوالا لا ناتور زوينه الدنيا بزاف عرفتي شنو صبروا ندير واحد الستوري فيت في نوريها للناس اللي متابعيني اي نرجع لكم دونك فوالا سيتي تو بور هاد لا فيديو كنت باغي نقول لكم في لافان نقول لكم بانني غناخد ديك لا فواتور مي سي با لو كا بوغ اتر فرون افيك فو كان لو كو ديال باش تهبطها باش تقاد لها لاكارت غريز عاود ثاني باش تباع اي تو سا ماشي سي با رونطابل مي فهمتيني كتلقى بليزيور اوفر بهذا لو ميم بري دونك سي با ان تروك لي كي فريمون تري انتيريسون بور مو سيتي اون بيل فواتور سي فري فريمون زوينه نقيقيه اي تو سا مي منين دخلت للدار هضرت مع اصحابي ضروري خصكم تشاوروا مع صورت مع الوالد ديالي صورت مع صاحبي اللي كيفهم في هادشي قال لي فو ميو قال لي غتبيعها غتباع لك تو سا غتربح فيها بارتير دو واحد 500 اورو مينيموم مي فو ميو خليت تلقى شي اوفر اخرى عمرك ما تزرب دونك سيرتو حنا انا فريمون كنت باغي ناخذ ما كانش عندي مشكل كنت باغي ناخذها تنقول او ميم طون غتبقى عندي نتسركل بها اي تو سا مي عمرك ما تزرب باسكو في لو ديبي تنكونوا فريمون تنكون كيفاش نقول لك يعني اكسيتي وباغي تكون عندك طوموبيل وتبيعها وتبدا في هادشي كامل تو سا مي ما كتفكرش دونك ديك لادرينالين اللي كتكون عندك باغي ديرها وهذا ما كتخليكش تفكر سي بور سا خديت لا سواري ديالي فكرت مزيان et je me suis dit oui c'est vrai داك الناس اللي تشاورت معاهم ils ont raison يمكن لي ناخذ une voiture احسن le même prix donc اللهم نساين et ما يكون غير خير ان شاء الله faut toujours être patient في كاع لي دومين سواء في التريدينغ سواء في الاي كوميرس سواء في الدروب شيبينغ et tout ça faut toujours être patient c'est la clé de réussite الدراري البنات اللي كان كيتبعني هو هذاك ديما لي انتريسي بلي جروب دو ديسكوسيون ديال التريدينغ انا نخليكم هنايا الاي كوميرس نخليكم حتى هو لتحت دونك كلشي غادي تلقاوه فوالا في صندوق الوصف كما تنقولوا بالعربيه دونك فوالا سيتي تو بور هاد لا فيديو نتمنى تكون عجبتكم حاولت نوريكم كومون سا سباس ابري ان شاء الله ملي فريمون غنديفلوبي اكثر في هذا لو بروجي هذا غنوري لكم كومون سا سباس ملي كنجيب لا فواتور من المانيا لفرنسا شنو لي بروسيدور اللي خاص ايتترا كامل غادي نقول لكم دونك نتمنى يكونوا دي زونكوراجمون في لي كومونتير في لي لايك اي اللي جديد تابونا معنا مرحبا بكم معايا في لاشين اوني ان 2020 فتنا لي 50000 abonnés سي لا فيديو ديال لي 50000 abonnés 5 ans انا في يوتيوب جي بري 5 ans باش نجمع 50000 abonnés سي با فاسيل تعطلت بزاف بوركوا باسكو كنت مختار واحد لا سيبل واحد لا نيش اللي فريمون صعيبه بزاف ما فيهاش ناس بزاف مي الحمد لله جي با بيردو اسبوار بقيت غادي خدام اي مازال غادي نبقاو خدامين اونصومبل غنزيدو في لو دومين ديال الاي كوميرس اي دو كوميرس اون جينيرال في المغرب اي هنا في فرنسا اي تو سا غادي نزيدو بيه القدام غنحاول نعاون كلشي نبارطاجي معاه ليكسبيريونس ديالي اوطون كو ديبيوتون حتى نولي اكسبير ان شاء الله في هادشي ما تنساوش تبعوني في انستغرام اللي بغى يهضر معايا تما كنجاوب كلشي في لي كومونتير سور يوتيوب فوالا ما محتاجش نوصيكم نشوفكم لا فيديو بروشين ان شاء الله تشاو